كريمة كي دايرين؟ بخير هاني، كلشي مزيان، ما كاين عمر حبوزيد الكذاب، كل يدير رزقو، اغناني الله من فضله. اليوم ان شاء الله غنبارطاجيو معكم الحبيبات. المهم هذوك ان شاء الله اللي غيلعبوا كاين هنا جوج نتوات، ما كنحلش عليهم، هادو كيطيروا بالوقت وكياكلوا بالوقت. وهنا كاينين ثلاثة الكره هادو ديال اللعب. عرفتي امريكا هاد الفيديو راه مختص بالرفيسه بنيتي. انا موجودة. ايوا المهم الرفيسه ديال السي ياسين. مرحبا، زيد قدام. حيت وعدتي قلتي لي ان شاء الله غتولد، يعني غتبيض. صافي ديروها، ما عندنا ما يدار. تعالي تعالي، زيدي زيدي هنا. هادو ها هما تبارك الله، هما راه كبروا شوية الشيم. مسعوده ومسعوده. مسعوده. واحد التحية لخويا عبدو، ها الجويجه ديالك ها هي مفرخه تبارك الله، هما ولادهم زوينين تبارك الله. وهادو تا هما راه مفرخين. هذه غلوريا وجنيحه. غلوريا وجنيحه، عندهم الجولاد هادو باقيين تا هما. هاد ربعه الولاد العائلة الكريمة راه باقي ما مسمينش، وان شاء الله ملي غادي يكبروا ويبانوا ويبانوا ويبانوا. اللي بان ذكر راه غنسميو ذكر، واللي بان نتوى غنسميو نتوى. وديك الساعة غنقول لكم تسميو كاع العائلة كاملة. راه كاينين شي ناس صيفطوا لنا السميات. اللي مصيفطين لنا السميات تقيدين في ورقة تخليهم هادو من الاولين، فهمتي؟ بصح نيت. وعاد نشوفوا اللي غيصيفط عاوتاني من بعد. وهذا راه هو شتي ماركوس، ماركوس والنتوه ديالو راه مبيضين. سلطانه. سلطانه. باقا ما خرجتش. سلطانه. وماركوس. سي ماركوس. وها مولات الرفيسه. راه لا ماشي هبه، هذا راه فيفي. فيفي هبه فين هي؟ هي راه خارجه دابا نوريها لك. هذا راه فيفي. انا ها مول الرفيسه ها هو. شوف العش كي دار ليه. تبارك الله. العش مصاوبو مزيان. والله تبارك الله على فيفي. كيقاد العش. كتلوح ليه العواد هو كيجمع. نلوح قطع ليه عويدات هو كيجمع. سبحان الله العظيم. ودابا هذا يخول هذا، هذا هو مقعد والو. شتي العش كيجمع، هذا يخول هذا. دابا فيفي خون بزاف، شو شحال ديال العواد. سبحان الله. ضيعتيها فيفي والله الا ضيعتيها. سلطانه مسكين ماركوس دابا حيت باقي ما قبيحش. وراه هو حيت مول الدار هو قديم هذا. راه هو الكل في الكل. والحميمات الاخرين اللي الفوق انا نوريهم لهم غادي نشوف. ومولات الرفيسه فين هي؟ مولات الرفيسه راه الفوق. بلاتي نشوف. هي الفوق كاينه عب وحدها. بصح ها كيشدها مصطفى. كاينه عب وحدها. ومولات الرفيسه وهيبة. وانت تعالي راه ديري لك رفيسه. دابا كيسترحوا سبحان الله العظيم، كيتعاونوا. هو كيبرك على البيض شوية وهي كتبرك على البيض شوية. شوف سبحان الله العظيم. هي فين هي؟ شتيها مولات الرفيسه وهيبة. وانت تعالي تعالي راه اليوم دايرين انا اللي غنتصرف على الرفيسه، غناكل حقي وناكل حق ولادي، والله ما يخص فيها. وهذا راه والريم السريع راه فين درتو مع هذيك فلسطين. السريع. السريع مع فلسطين اخوتي راه واخا اخويا كمال ها هو السريع ها هو. زدناهم هنا مع فلسطين. وهذا راه ولد ماركوس. ولد ماركوس هذا ديالي، هذا تا هو ان شاء الله الا كان ذكر غينسموه، غتسمي العائلة الكريمة ان شاء الله. غنخرج لك سلطان تا هو تشوفيه ها هو. سلطان باقي ما بيضش. باقي حنا دابا راه نتاوي يا ربي عين صحة، عينك عا في البيض. نتوتو راه تا هي غادي يخرج، هو غيخرج، هو غيخرج. المهم مصطفى الاهم صافي خاصك تمشي دابا تجيب لي السخره. العائلة الكريمة حنا باقيين في الحمام تا ولينا في السخره. ضروري السخره وبالزربه. ما تجيبش لي على العدس. جيب الزيت زيدي. والدجاج راه عندي، الدجاج البلدي راه كاين عندي، غنجبدو من الثلاجة. صافي جيب لي، شوف جيب لي القمح بنخالته. هذاك الشيء اللي خاص غنجيبوه حنا كامل، يلاه غنجيبوه. كيلو نص كيلو. نجيبو والبصله عندك انت البصله الحمراء، ما تجيبش لي البصله الاخرى. ماشي مشكل. ها الهواد غنجيبو الحلبة عندي. هذاك الشيء اللي خاص وغنحتفلوا بالرفيسه ديال ولدنا ياسين. جاب البصيله، ها البصيله، جاب بصله حمراء وجاب لي الدقيق قمح الفارس اللي قلت ليه، جاب لي الزيت، وجبت انا واحد الدجيجه بلديه ها هي، هذه اللي غندير بها الرفيسه ان شاء الله. وكنعدي العدس اللي راني مرطبه شوية الماء. المهم اخوتي نتلاقاو ان شاء الله ملي غنطيبوا الرفيسه ديالنا. الطريه ديالنا ديال الدجاج البلدي والمسمن ديال القمح بن خالته والفورس، وهذه الدجيجه بلديه. اخوتي نتمنى تعجبكم هاد القصعيه ديال الرفيسه. المهم غنعيط على مصطفى البليله بزاله. مصطفى راه كان ناعس وفيقتو، قلت شتي كنعستي دوشتي ونعستي. ارتاحيت، ولكن الموفون بعهدهم اذا عاهدوا. دابا عهدنا عهدتي ولدنا ياسين، ما كرهناش يكون معاه. ايوا حقو في الجنة، حقو في الجنة. المهم الرفيسه ديال هيبة ها هي، ها الرفيسه ديال هيبة، حقاش بويضات قالت لك نهار تولد. ها هي الموفونه بعهدي باهدى عهد. وذوقينا الرفيسه كي جات بعدا. بسم الله. شوف قول داكشي اللي كاين. بسم الله على ما قسم الله. هادي ديالك، فين ديال ياسين؟ بنينه زوينة. ها الدغمه ديال ياسين، ولدي ياسين، هاي ها هي مول الحمامة مول الهيبة. شو سبحان العظيم، هبه مسكينه كانت غتموت وكيفاش هادي ديال ولدي ناجي تاب ليها تعيش وتبيض، سبحان الله العظيم. هادي ديال ولدي رافع. في الحقيقة ما كرهناش يكونوا معنا كاع الناس اللي مع العائلة الكريمة يكونوا معنا. ديال ولدي عبد الله. انت غتكمل القصريه. العائلة كريمة، غنبقى ولدي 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 حتى غنضرب لها القصريه. وكان مرحبا وزيد القدام، كل يدير رزقو، اغناني الله من فضله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.